السلام عليكم. النهاردة نحضر مع بعض وصفة سينابون بوصفة سهلة جدا وبسيطة ومش بتاخد معانا شغل كتير، فلافي وهش وطري. وكمان هنتكلم عن تسوية السينابون المظبوطة، وكمان هنعمل صوص الجبنة الاقتصادي في البيت، وهقول لكم على كل البدائل اللي ممكن تستخدموها. متأكدة هتقوموا حالا تجربوا الوصفة من سهولتها وكمان من سهولة المكونات. ان شاء الله المكونات بتاعته متوفرة عندنا في كل بيت. تقدروا تعتبروا الفيديو ده موسوعة شاملة لصناعة السينابون في البيت بطريقة سهلة جدا. أهش وأطرى وصفة سينابون ممكن تجربوها، حاجة كده زي القطن بالظبط، حاجة كده تاخد القلب. بتكنيك معين هنحول وصفة السينابون بتاعتنا البيتي لوصفة السينابون الأصلية، حاجة كده تحسوها متعوب عليها لكن هي مش بتاخد معانا أي مكونات. يلا بينا نبدأ الوصفة بتاعتنا، لكن كالعادة حابة أفكركم انزلوا تحت الفيديو واعملوا لايك وكمان اشتراك، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس على الكل عشان لما ننزل فيديو جديد يوصلكم إشعار. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول ونبدأ في الوصفة. وهنحتاج لتحضير العجينة كوباية من الحليب الدافي، والبديل بتاعها كوباية من المية، وهنضيف عليها معلقتين من اللبن البودر، وكمان تلت كوباية من السكر، وبيضة وتكون بدرجة حرارة المطبخ. كل المكونات دي معانا يا جماعة بدرجة حرارة المطبخ. كمان نزلت عليهم بتلت كوباية من الزبدة، ينفع زيت وكمان تنفع زبدة على زيت أو سمنة على زيت. ضفت عليهم باكت من الخميرة الفورية، وهقلب كل المكونات دي كويس كده بالمضرب. أول ما أتأكد إن البيضة ضابت معايا وكمان الخميرة هشيل المضرب. المكونات بتاعتنا النهاردة بدرجة حرارة المطبخ وكمان الحليب دافي، فالعجينة ان شاء الله هتخمر معانا بسرعة جدا. هنزل عليهم كده بأربع كوبايات من الدقيق، بس مش هنزل بيهم مرة واحدة، بننزل بيهم على فترات زي ما احنا متعودين، لان كل دقيق بيختلف عن التاني، وكمان مقدار الكوباية وحجم البيضة بيفرق معانا في الدقيق. ومعلقة صغيرة كده من الفانيليا البودر نسيت احطها في الاول بس مفيش مشكلة. كان معايا في البولة 3 كوبايات من الدقيق، حطيتهم كده على فترات، ودي كانت الكوباية الرابعة. مقدار الدقيق معايا النهاردة 4 كوبايات. وطبعا كل دي بيختلف عن التاني، في دي بيكون بيشرب سوائل كتير وفي دي مش بيكون ياخد سوائل كتير. ده كان اخر شوية دقيق معايا. ببدأ ان انا الم العجينة كده كويس جدا. بعد ما اتأكد ان العجينة بتاعتي اتلمت كده معايا، بتكون بتلزق شوية، فبغسل ايدي وببدأ ان انا اعجن تاني في العجينة. العجينة بتكون طرية وبتلزق، كملوا عجن فيها كده شوية عافية حلوين وعجنوا كويس. بنكمل عجن في البولة زي ما احنا شغالين، او بننزل كده العجينة على الرخامة وبنبدأ نفرد ونلم فيها. ده بيدينا توريق حلو جدا للعجينة. العجينة ما شاء الله طرية وحلوة جدا، تحس كده ان انت مش عايزة تشيلي ايدك منها في العجين. العجينة طرية جدا واتلمت معايا بسهولة، وكمان لينة لكن مش بتلزق لان كمية الزبدة في العجينة حلوة واحنا اخدناها في العجين. هغطي العجينة بتاعتي بكيس وكمان بفوطة مطبخ وهسيبها لمدة حوالي نص ساعة. هركن العجينة على جنب تخمر وهبدأ اعمل حشو السينابون. معايا نص كوباية من الزبدة وبدرجة حرارة المطبخ، وكمان 3 معالق من السكر ونص معلقة من القرفة ومعلقة من الكاكاو. ايه نوعية الكاكاو اللي انا استخدمتها؟ تقدري تستخدمي اي نوعية كاكاو متوفر عندك سواء خام او بسكر. هقلب كده المكونات كويس على البارد. زي ما انتوا شايفين الزبدة كانت بدرجة حرارة المطبخ، وكمان تقدروا تدوبوها كده على النار قبل ما تحطوا عليها المواد دي وتحطوها في التلاجة شوية. ده بيكون الخليط بتاعي. لو مش بتحبي القرفة تقدري تشيليها من الوصفة وتزودي نص معلقة من الكاكاو زيادة. دي العجينة بتاعتي بعد ما تضاعف الحجم بتاعها. شايفين ما شاء الله العجينة طرية وملمسها حلو جدا، ملمسها زي القطن كده من قبل ما تدخل حتى الفرن. رشة دي كده على الرخامة وهنبدأ نفرد العجينة بتاعتنا. في هنا سر انا ملاحظاه في اي سينابون انا بعمله، السينابون اللي بيكون طبقاته كتير او اللي بتكون الطبقة بتاعته رقيقة بيدينا نتيجة هايلة جدا. علشان تاخدي افضل نتيجة للسينابون فتفردي العجينة بسمك رفيع زي ما انتوا شايفين كده، وعلى قد ما تقدروا حاولوا ان هي تاخد شكل مستطيل. بعد ما فردت العجينة بشكل مستطيل هبدأ افرد عليها الحشو اللي احنا لسه محضرينه، اللي هو عبارة عن زبدة وسكر وكمان قرفة وكاكاو. افرده بالشكل ده، لكن بنخلي اخر طرف في العجينة اللي احنا هنقفل بيه العجينة، مش بنحط عليه اي حشو من ده، بنسيبه فاضي كده من غير اي حشو. هوريهولكم بالكاميرا زي ما انتوا شايفين الطرف الاخراني ده انا محطتش عليه اي حشو. ايوه هو ده. بعد ما بندهن كده الحشو بتاعنا بنبدأ نلف العجينة رول زي ما انتوا شايفين.
كل ما كانت طبقات العجينة أو لفات العجينة كتير كل ما ادتنا نتيجة هايلة جدا، وكمان عجينة وطنية. والسينابون اللي بناكله في المحلات بتكون الطبقات بتاعته كتير، فاحنا بنلفه بالشكل ده. العجينة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله ما لزقتش معانا في الرخامة، علشان احنا ختمنا في العجين، وكمان حط لها كمية زبدة محترمة. ده الطرف اللي انا قلت لكم مش هنحط عليه من الحشو. بقفل كده العجينة طرية زي ما انتوا شايفين، فمش هتحتاج ان احنا نقفلها، هتلزق هي ببعضها لوحدها. بعد كده بنقسم السينابون بتاعنا ل12 قطعة، وبنبدأ نجيب الخيط ونقطعه بالشكل ده. لو مش عارفين تقطعوا بالخيط تقدروا تقطعوا بالسكينة، مفيش اي مشكلة، بس انا بحب قطعة الخيط بتطلع معايا القطعة كده منتظمة. بعد كده بجيب صينية وادهنها دهنة بسيطة كده من السمنة والزيت او الزبدة، وبرص فيها المخبوزات بتاعتي. ولاني دايما بقول لكم ان 90% من نجاح اي مخبوزات او اي وصفة هو الخبز، فنتكلم شوية عن خبز السينابون. ده شكل السينابون بتاعي، بنغطيه ونسيبه لغاية لما يتضاعف الحجم بتاعه. اخد معايا حوالي نص ساعة وكان معايا بالشكل ده. نرجع تاني لموضوع خبز السينابون. اول حاجة بعد السينابون ما بيخمر معايا بالشكل ده بندخله فرن يكون ساخن جدا في الرف الاوسط، ونار بتكون من تحت بس، هو بياخد اللون الذهبي ده لوحده. هنحضر صوص الجبنة وهنتكلم بعد كده عن خبز السينابون. في الكبة كده وفي الخلاط حطيت 6 قطع من الجبنة المثلثات، وكمان حطيت عليهم ربع كوباية من السكر البودر ومعلقتين من الكريم شانتيه، وضفت عليهم معلقتين كبار من الحليب البودر. والصوص بتاعنا النهارده مفيهوش لا جبنة كريمي، وكمان مفيهوش اللي هو الحليب المحلى المكثف، اقتصادي جدا، وان شاء الله المكونات بتاعته متوفرة عندنا في كل بيت. ضربت الخليط كويس كده في الكبة او في الخلاط وبركنه على جنب. انا دخلته التلاجة. ده شكل السينامون بتاعي بعد ما خرج معايا من الفرن. طبعا بنسيبه لغاية لما يبرد، بنغطيه كده ونسيبه لغاية لما يكون دافي لحد ما. نرجع نكمل كلام عن خبيز السينامون. السينامون بتاعنا زي ما قلت لكم بيدخل على فرن ساخن، بياخد معايا من نص ل 35 دقيقة، مش بياخد معانا وقت كتير في الفرن، وبياخد اللون الذهبي اللي فوق ده لوحده. طبعا كل فرن بيختلف من فرن للتاني على حسب التسوية بتاعته، فمن وقت للتاني كده بتغيري الصينية، وكمان بتاخدي بالك من الخبيز بتاع السينامون. اول ما بنلاقي كده المخبوزات بتاعتنا سابت من الحروف او اخدت لون ذهبي كده خفيف، بنبدا نوطي النار خالص ونشيل السينابون. لو ما اخدش اللون الذهبي اللي فوق بنفتح له شوايه حبه صغيرين. السينابون واخد معانا تسويه حلوه جدا، لون ذهبي كده من تحت وكمان لون ذهبي من فوق، هش وطري واسفنجي وطعمه زي اللي بنشتريه من بره واحسن كمان. تقدروا تقدموه بصوص الشوكولاته او بصوص الجبنه بس زي ما انتوا حابين، وكمان تقدروا تضيفوا اي صوصات انتوا بتحبوها. لكن السينابون اللي هو التقليدي او السينابون اصل الوصفه بيكون عليها صوص الجبنه بس. طعمه حلو جدا، هش وفلافي وزي القطن كده بالظبط. تقدروا بقى تزينوا كده السينابون زي ما انتوا حابين. طعمه حلو جدا، جربوه يا بنات على ضمانتي، وان شاء الله هتعتمدوا الوصفه دي في كل مره تعملوا سينابون. وبكده بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس على الكل.